بلشت ب 5000 دولار، بلشت oven، first equipment، second، خلص ال budget. اسمي سعيد، في ناس بعتوا لي بوتشا، في ناس بعتوا لي ابو بوتشا. انا كنت مقرر وقتها جيت على لبنان، قلت خلص هيدا retirement job، و I was هيك inspired by a restaurant I used to always visit. في عندي هيك مبدا براسي، either do it right or don't do it. هلا قررت افتح بيتزاريا، عملت هيك study صغير بالمنطقه، ما في كان بيتزاريا authentic، بيتزاريا Neapolitanian style بيتزاريا. Honestly ال budget كان كتير صغير وقتها بلشنا. انا ضليت شهر ونص تقدرنا ثبتت، تقدرت ثبتت العجينه، لانه هي اساس البيتزا. ما بعرف اذا بتعرفوا انه اساس البيتزا هي ال dough والصوص. و7 اشهر تقريبا جيت انا على لبنان واخذت قرار افتح small بيتزاريا بالضيعه بكفر جرة عنا، بناية لنا للعائله. اخذت محل صغير، كان المطعم بيساع تقريبا لشي 12 شخص، كان كتير مهضوم، كتير cozy، بار طويل مطرح ما انا كنت اعمل البيتزا، الفرن وراي. يعني من 5 سنين اجى اللي عم بعمل الفرن حتى وفر انه يجيب assistant، قعدت انا معه وصرنا نجبل البطون وزق حجار وعملنا شغل رائع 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 رائع. بالشغل اللي انا بلشت هيك اعمله، في شاب صديقي قال لي سعيد if you need some money I will support you. قلت له would you like to be partner؟ قال لي ايه. فات معنا partner، صار معنا شوية مصاري، كبرنا عملنا جنينة برا من صيدا، من منطقة جزين كلها، زهراني، كل المنطقة اللي حوالينا كلهم صاروا يجوا. They supported me, they loved the place. كنا بالبداية ما كان عندنا موظفين، يجي ال guest قل له please مروق على البراد، خد بيبسي شو بدك، وكون انا عم بعمل بيتزا كلنا طحين وعم باخذ طلبيه على التليفون. You will be surprised when you ask for help. I want to give gratitude وبدي اشكر كل شخص، خصوصي اول the first 6-7 months that have supported بوتشا. من وراكم قدرنا نفشخ ستبات الباقيين. صفوا يسالونا طيب لا بس بيتزا بدنا، في انا عندي اصحابي بحبوا الباستا، قلنا يلا خلينا نكبر. في حدنا محلات كانوا فاضيين، اخذنا المحل اللي حدنا والمحلين اللي حدنا. ما تنسوا انه نحن البيتزاريا بلشناها مع بوتشا، وهيدا الاسم تيمنا لخبزة اسمها بوتشا بتنعمل ب Southern of Italy، ومن هونيك بلش اسمنا ينعرف. صار يجوا ناس من جبال، من زحلة، من البترون. The main treasure تبع بوتشا هو انتو، هو ال guest. Your opinion matters a lot a lot to us. كتير بهمنا. ال major problem, major mistake was ما في guideline تنمشي عليه. وقتها بلشنا نخسر كتير، خسرنا guests, comments و complain. I should have listened more. I listened but I didn't listen enough. ال guest اللي اجى لعنا واخذ unpleasant experience، اول شيء عن جد بدي اعتذر منكم. Please اعتبروا هالمحل محلكم. We are always welcome to come and give it another shot، لأنه بعدنا مثل ما نحن. نحن أساس ال business تبعولنا انتو وبس. اجا إلي معنا، سبحان الله عن جد بلشت تزبط ال business ككل. هيك حسيت انه بلشت ترجع تعيد عافيتها. Thank you so much. بدي اشكر كل ال guest اللي اجوا لعنا، كلكم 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 كلكم. بدي اشكر خيي وقف حدي خصوصي بالبداية، عائلتي، اصحابي، رفقاتي. ال level اللي لقدام we're gonna go beyond Lebanon. خلينا نقوي حالنا بلبنان، بس هيدول ال plans. شو بيجي من ربنا يا محلى. Once you insist on the good، يعني بدي احكيك good, good quality, good behavior, good work، كل شيء هيك related to good، صدقوني صدقوني انه always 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 the result will be positive. I'm blessed وبوتشا is blessed، وبوتشا انوجد تيكفي.